جديد، vlog جديد. غنبداو اليوم ان شاء الله هذا ال vlog ديالنا. عارفين راسنا كنغبروا. صراحة ما كنمشيوش بزاف في البلايص، ما كنديروش شحال من حاجه، داكشي علاش كنغبروا. غنبداو vlog ديالنا اليوم ان شاء الله. المهم غنبداو بهاد كويز ديال الاتاي اللي كنصاوبو من هاد البلاصة الزوينة من قدام هاد المنظر هذا. ما كاين ان شاء الله. غادي نحاولوا نوريوكم ال maximum ديال النهار كيفاش كنعيشو كدري داير فندق خروف، فهمتي. غنحاولوا نوصلوا هاد l'expérience للدراري اللي تا هما كيقول لك باغيين يديروه شي نهار ولا شي حاجة بحال هكا. المهم حنا غادي نبداو دابا في العشية وغادي نخليوكم غادي تشوفوا معنا الليل كيفاش كيدوز، وغادي تشوفوا معنا الغد الليل فين كنباتو وفين كنعسو وداكشي. المهم هادي هي la tente فين كنباتو، وهنايا كيكون السداري فين كنريحو. تكون هي الطبلة ديالنا، هنايا ال bon الكتاب فين كنقايدو المعلومات ديال الناس، هنا الطبلة فين كناكلو. المهم هاد l'espace اللي كنبقاو فيه، ولكن حتى هو غنخرجوا منه فاش غيعمروا، فاش غيجيو الحواله بزاف. شي ديالنا دابا تشحر، نطفيو عليه طق صافي، نغطيوه. النعناع ما كاينش، نسيت ما خديتوش، تقاد علينا صافي. هادشي ديالنا نديرو لها دي طق، نطفيوه هنا، نقربو هادي هنا، نديرو هكا. كيكة نديرو لها هكا طق. ونخليوه هنايا بحال هكا يشد راسو. المهم ها القص اللي كنعطيوهم فصاج جلبانه، عندنا الفاخر حتى هو كنبيعوه، عندنا طواجن، عندنا مجامر، تنخرجوا نوريكم. في نفس الوقت ها هما دايرين فندق خروف، الحواله راه ناعسين، بنادم شبعان، حواله ماشي بنادم حيوانات، ها الحواله شبعانين صافي. عندنا واحد المعزه رايع ناضية قبيحة، احسن فندق فيك يا كازا، ضاربين la tente، ضاربين سداري، الضو تا هو كاين. شوف شحال من واحد باق باق باق، بقى تشارجي شي الغدا الناس مشكل. البلاط راه هو فران ديال الضو، بغينا نطيبو ولا شي لعيبة، والله حتى فران يا صاحبكم واش كنكذب عليكم. ها هو، ها هو فران ديال الضو. عندنا حنا لا بغينا نطيبو شي لعيبة كنطيبوها، نصاوبو اي حاجة بغينا، ما عندناش مشكل. ها مجمر، ها هو العشي، ها هو مجمر، يعني اي حاجة بغيناها كنديروها. حنا دابا غادي نحلطو ليهم الماكلة، غنديرو الجلبانه وغنديرو الفصه وغنديرو شوية ديال التبن، غنخلطو لهم الماكلة وغادي نعطيهم ياكلوا الماكلة ديال العشية، وغادي تبقى ان شاء الله حتى الليل. الليل ان شاء الله وغادي نعاودو نعطيهم عاوتاني الماكلة باش حتى الخرفان فهمتي يبقاو واقفين، ماشي الناس جايبين لك الخرفان تبارك الله عامرين وانت غادي تصيفطوا لهم ضعاف بالك كيغوش. جاتنا دابا الجلبانه، غنجيبو ان شاء الله الفصه، نشتوها حتى هي، نخلطو شوية تبن et après نفرقوها عليهم. اي فصيصه تبارك الله، شكي خضرة حلوة حلوة، فصيصه حلاوة، ياكلوها غيبقاو كيدعيو معانا. اليوم ياكلو راه كياكلو صافي. الغبرة شحال زوينة تضرب شي دكيكه بحال ما هكا، انت كتشوف فيهم. ها هو هذا هنا بيس، الحياة زوينة، ولكن راه جات زوينة تكون زوينة اكثر كي تكون عندك شي فيرما و جاية خدام على راسك الكسيبه ديالك. عطيناهم دابا ياكلو، ماشي عطيناهم قول راك لا وسالا، وهما دابا متكين جالسين كيتسناو الوجبة الاخيرة ديالهم، نعطيوها لهم صافي وغينعسو. هذا مكان تبارك الله كاين الغلا. نعطيهم دابا الوجبة الاخرى، العشاء صافي، وراه غنعطيهم يشربوا الماء وغينعسوا حتى الغدا عاوتاني مع الصباح. احنا عطيناهم يشربوا، دخلت شي غنم جديدة عاوتاني الصباح هذا، عطيناهم يشربوا صافي، نلوحوا لهم شوية ديال القص، نخليهم عاوتاني على راحتهم، نتسناو الغنم عاوتاني تدخل صافي. هادشي اللي كاين. البارح برزطوا لينا راسنا، سبع طلع طيح، كنت مزيان، نعس ساعتين ولا 3 سوايع كاع ال maximum، وكنت نعسها مفرقة، كتعذب والله كتعذب، ولكن ماشي مشكل عادي، هادي هي حلاوة هادشي اللي كنديرو. ما يمكنش والله ما يمكن، الفوق بزاف 34 ما عرفت شحال قبيلة شفت ريشة بزاف. ومع هاد الباش هذا اللي الفوق تا هو مرجع السخونية، ناري ناري.